المسام المفتوحة، المسام الواسعة، تصبغات البشرة. في هذا الفيديو أقدم لك وصفة طبيعية لعلاج المسام المفتوحة وتصبغات البشرة، تعمل على قفل المسام الواسعة وتفتيح البشرة ومنحها إشراقة طبيعية رائعة. الوصفة صالحة للنساء والرجال. تتكون من أولاً الحليب. ضعي كمية من الحليب في وعاء، أضيفي إليها 3 ملاعق من الدقيق الأبيض، دقيق المخبوزات، ثم أضيفي عصير الليمون أو عصير البرتقال، أضيفي جل الألوفيرا، ثم أخلطي المكونات جيداً. طريقة استعمال وصفة المسام الواسعة هذه: أولاً بللي قطنة بالماء الفاتر ومرريها على الوجه، ثم طبقي الوصفة على كل الوجه والرقبة، اتركيها لمدة 20 دقيقة. بعد ذلك أزيليها بلطف بالماء الفاتر، ثم اغسلي البشرة بالماء البارد ورطبيها. يمكنك استعمال هذه الوصفة يوميا، ويمكنك استعمالها 3 مرات في الأسبوع. إنها وصفة رائعة، تقفل المسام الواسعة فورا، تفتح البشرة، تمنحك إشراقة طبيعية رائعة، كما أنها تخفف من وجود البقع البنية والتصبغات، تقفل جميع المسام الواسعة. اعتمديها في العناية ببشرتك.